المثل بيقول ايه؟ ادعي على ابني واكره اللي يقول امين. بعيدا يعني ان الدعاء على الاولاد ده حاجه كده انا نفسي جدا ان كل الامهات تبطلها، بس خلينا في الفكره اللي اقصدها من المثل. كتير جدا في اي علاقه عاطفيه البنات بتفرح جدا ان علاقتها بوالده الولد اللي هي بتعرفه علاقه قويه جدا. احنا صحاب وبنتكلم وحبايب وعلاقتنا ببعض قد ايه عظيمه وجميله، وبنسبه كبيره الام فعلا بتكون مبسوطه ان ابنها بيعرفها على البنت اللي هو عايز يكمل معاها حياته فيما بعد. بنبتدي بقى نتكلم ونخش في ضيقات ونحكي تفاصيل ونجيب هدايا، تبقى علاقتنا في اجمل ما يكون. فجأة بقى علاقتي بالشخص ده تنتهي ايا كان السبب، تتحول تماما بقى علاقتي كمان بالام، لاني في اللحظه دي بعتبرها صديقه. فبروح بقى اتكلم معاها وكاني كده بشاهدها واقول لها يرضيكي كذا وكذا وكذا اللي عمله ابن حضرتك. في اللحظه دي غصب عننا بننسى انه ادعي على ابني واكره اللي يقول امين. كتير جدا والدة الشخص ده بتكون معاكي جميلة جدا، وحقيقي ده بيكون من قلبها لانك شخص مريح مع ابنها وعلاقتك بيه كويسة جدا. لكن اول ما ده بيتغير غصب عنها مش هتكون في صفك طول الوقت، هتكون حاسة انها استحملت منك كلام كتير وحش عليه، وده تقيل على قلبها جدا. هي ممكن تستحمله مرة، المرة التانية، لكن المرة التالتة هيحصل بينكم كلاش. فنحاول طول الوقت علاقتنا بكل دوائر الشخص اللي احنا لسه ما بقيناش معاه في علاقة بقى رسمية وداخلين خلاص على جواز، انها تكون علاقة عادية جدا، ما فيهاش بقى مكالمات طول الوقت، ما فيهاش اعتبار وعشم زايد ان والدته هتكون معايا ضده. ساعات ده بيحصل، وحقيقي مشكورة جدا كل ام بتقف كده موقف عادل وحكيم في اي خلاف بين ابنها وبين البنت اللي هو مرتبط بيها. لكن في اغلب الاوقات ده ما بيحصلش، ونزعل بقى وناخد على خاطرنا ونقول هي كانت بتحبني جدا، طب هي ليه اتغيرت كده؟ اتغيرت عشان ادعي على ابني واكره اللي يقول امين. انها كانت معاكي وقت النكش كده، وقت ما كنت بتقولي لها يرضيك يا طنط، لكن وقت ما تقولي لها يرضيك يا طنط وانت متاثره ومعيطه بنسبه كبيره مش هتكون معاكي زي الاول. ودي برضو بصراحه مش وحاشه منها اطلاقا، هي امه ومفيش حد ابدا هيقبل على ابنه او هيحب ان هو يسمع عنها حاجات وحشه او حاجات تضايق. فخلينا كده على مسافه واحده من كل الناس اللي في دوائر الشخص اللي احنا ان شاء الله في مشروع ارتباط كده، حين بقى اشعار اخر. فلو حد بقى بيسمع الكلام ده ومر بموقف شبه كده، يا ريت جدا يكتب لنا في الكومنتات.